الحشوه ديال المسمن ما نعاودش لكم والسلام. انا درتها بالكفته، درت معاها خيزو حكيتو، ودرت الشامبينيون. ها نتوما الشعرية الصينية حتى هي رقدتها في الماء طايب، قطعتها وضفتها لهاد الحشوه ديالي. واش نقول لكم، عجنت العجينة وخليتها تطرخ وطلقتها. وهذه هي الطريقة الجديدة اللي بغيت نوريكم واحد الطريقة سهلة هذا البنات، ساهله. كتشدو هكا بحال هكا الحشوه ثاني المسمنه، كنفردها مزيان وكندير عليها، كنقطعها على جوج خطرات، كتجي الطريقة ساهله. من بعد كنحطها في اللاطه وكنقطعها. هانتوما نوريكم الطريقة كلها. ندهنها بالبيض ونرش عليها شوية ديال الزرارع ونديرها في الفران. يلا البنات، ما تنساوش ليا، جمجموا ليا هذا الفيديو مزيان، j'aime j'aime، شجعوا الناس اللي كيديروا الطبخ. انا في الصراحة ماشي المحتوى ديالي هذا، وانما رمضان عرفتوا الناس كل شيء ما كاين، طيب طيب. ها واحد الطريقة سهلة وما كتحتاجش بزاف.